السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. اليوم جيتكم بموضوع يخص لو موزي اللي هذا قريناه كاع في لو بروميير تريمستر، واليوم ان شاء الله راح نشوفه معاكم ونشوفوا الطريقة تاع حل هذا السوجي وباللي ماهوش صعيب. وجبت لكم معايا كذلك لو باغيم. ها هو هنا الباغيم، يعني سلم التنقيط، باغيم دو نوتاسيون اي كوريجي. هنايا راه التصحيح سموه كوريجي، والباغيم تاعه اللي هو السلم تاع النقاط. ها هنا يعني كل سؤال كيفاش يتنقط عفوا. وهذه الطريقه رانا نتبعوها يعني في كل لي زيكزام، حتى في ليكزامان فينال يعني في السانكيام ثاني نفس الشيء. يعطونا كيما هكا الباغيم ويقول لك صحح التلميذ على ضوءه. نبداو على بركه الله. عندنا لا كلاس سي لا 5e année primaire. لو تكست ان lieu exceptionnel. رانا دايرين هذا كاع سيكونس، قريناها في بروجي 2 سيكونس 1 لخاطش السيكونس 2 محذوفه. صاي يعني مكان مميز. aujourd'hui samedi 16 janvier. اليوم السبت 16 جانفي، هذه يسموها لا دات. à 8h30 8h30 يقولها لوغ. هذه اللي التلميذ يكون يعرف لا دات باللي هي، وهذه يسموها لوغ. Nous allons au musée des beaux-arts d'Alger en bus. Alors هذه au musée des beaux-arts d'Alger هذا سموه لو lieu لو CCL، والانديكاتور المؤشر تاعه شو هو؟ هذه او قريناها ولازم تفكروها لأن ممكن جدا تطيح لنا السؤال. en bus bus هذا سي لو moyen de transport. quel moyen؟ سموها moyen de transport يعني مشاو في الحافلة. dans ce musée لو musée هذا هو وراهم شافوه في النص، راه كاين في الكتاب musée des beaux-arts متحف الفنون الجميلة. صحيح هذا راه في ألجي، كاين في بلدان واحدة أخرى. dans ce musée il y a des centaines de tableaux accrochés au mur. قال لك في هذا الموزي كاين مئات تاع اللوحات معلقة في الحائط، يعني كل جدران فيهم هاد لي طابلو معلقين. دي ستاتيو يعني تماثيل، دي ستاتيو. دي زيكسبوزيسيون دو موني، دي زيكسبوزيسيون دو موني اللي هما هاد النقود. اذا واش نلقوا فيه؟ دي طابلو معلقين، دي ستاتيو اي دي زيكسبوزيسيون دو موني، يعني النقود القديمة يلمدوها يجمعوها ويديروها كمرشح. دي سكولبتور منحوتات كما كانت تكون اما تماثيل تاع انسان او شيء اخر. سكولبتور يعني منحوتات. اي دي فوتو، دي فوتو هما التصاوير لي فوتو. سي فريمون مانيفيك. هذا سي ان سونتيمون، هذا شعور، راه يشعر هذا اللي دار لا فيزيت قال لكم سي مانيفيك يعني حاجه رائعه. لو جيد هو المرشد. نو دون اون بروشور. هذا المرشد هو انسان باش نفرقه، ولا بروشور واش هو كتيب صغير يمدوه للزائر باش يتعرف فيه على انحاء المتحف، يسموها لا بروشور. اذا لا بروشور هي كتيب صغير ولو جيد هو انسان. عندهم نفس الدور، هذه يقروها التلاميذ ولو جيد يديهم يشرح لهم يعني يتمشى معاهم. alors هذا لو جيد نو دون دي بروشور، عطاهم اون بروشور اي نو مونتر دي زوبجي اونسيان، وبعد قاعد يوري فيهم في الاشياء القديمه. ا 8h قلنا 8h هي لوغ الساعه كما هنا شفنا 8h30، هنا ا 18h يعني 6 تاع العشيه. نو retournons à la maison très heureux، رجعنا الى الدار فرحانين. سي ان ليو اكسبسيونيل. كال بال فيزيت. راكم تشوفوا هذو كاع دي سونتيمون، الشعور بلي الخطره الاولى قال لك سي فريمون مانيفيك، وعاود لك سي ان ليو اكسبسيونيل مكان مميز. كال بال فيزيت يا لها من زياره جميله. هذا سي ان تكست ادابتي. صحيح نفوتو درك لا كومبريونسيون.
عندنا دائما الأسئلة 6 نكونوا عارفين لا كونسين. شوازي لا بون ريبونس على نقطة، نعرفوا باللي كل سؤال على نقطة لأنها 6 نقاط موزعة على 6 أسئلة، هذه واضح هدرنا عليها وكمل. Ce texte parle de la visite du musée. هذا النص راه يهدر على زيارة متحف، واش دو باردو ولا دي بوزار ولا دو جميلة؟ في النص واش راهم دايرين؟ Nous allons au musée des beaux-arts d'Alger. Alors هنايا ها وين في البارام واش يدير لك؟ Compréhension de l'écrit, grand 1. Petit 1, choisis la bonne réponse. Ce texte parle du musée des beaux-arts. اللي كتب التلميذ كيما هاك، شوفوا الصياغة شحال يدي 1 بوان، نقطة. نفوتوا للسؤال الثاني. relève يعني استخرج du texte un indicateur de lieu. راكم تشوفون indicateur. هذا l'indicateur de lieu il introduit le CCL، يعني هو يبدا به CCL ويكمل. صحيح؟ بصح هنايا خاصهم لانديكاتور هو المهم. نشوفوا في البارام هنا، يعني راه التصحيح نيشان كاين نخدموه في الورقه مباشره. لانديكاتور دو ليو ها هو مسطرين تحتها او. alors au musée c'est un CCL. CCL l'indicateur de lieu تاعه هو او. dans ce musée CCL l'indicateur de lieu dans. au mur l'indicateur هو او. à la maison l'indicateur هو ا. اذا هنايا خاصنا التلميذ هنا يعطوه، حنا في التصحيح يعطونا كاع الاحتمالات. التلميذ هنا واش قال له؟ قال له ان انديكاتور. تشوفوا قال له ان انديكاتور، واحد. معناتها التلميذ يدير واحد في هذو فقط ويدي عليها النقطة كاملة، مش مطالب باش يذكرهم جميعا، لا، وإنما واحد فقط. يعني يدير إما أو ولا دون ولا أو avec إكس ولا أ avec أكسون. نروحو للسؤال الثالث. souligne le sujet. entoure le verbe et encadre le CCL, le complément circonstanciel de lieu, dans la phrase suivante. هنايا عندنا une phrase. Le musée se trouve en face de notre quartier. هنا يليق نحترمو التعليمات. السوجي سطر تحته، الفيرب نحوط عليه، والكومبليمون سيركونسونسيال دو ليو جون كادر نديره في اطار، والجواب يكون كيما هكا. شوفوا معايا ها هي وينه 3. لو musée ها هو هنا السوجي راه مسطر. se trouve الفيرب راه محوط عليه en face de notre quartier راه دايره في اطار CCL. تنقيط كيفاش يكون؟ هي كل على نقطة. alors لو سوجي على 0.25 ربع، لو فيرب على 0.25، ولو CCL اللي هو على نصف. نفوتو للسؤال الرابع. mais les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. ça y est هنا راها la conjugaison. nous choisir le musée des beaux-arts. choisir c'est un verbe du deuxième groupe راه مطلوب مني باش نديرها au présent de l'indicatif avec le pronom personnel nous. وعندي il avec s. récolter des informations sur ce musée. récolter c'est un verbe du premier groupe à l'infinitif. مطلوب مني de le conjuguer au présent de l'indicatif avec le pronom personnel il avec s. الجواب كيفاش يكون؟ nous choisissons I2SONS le musée des beaux-arts. والثاني il avec S récolte avec ENT des informations sur ce musée. alors كل واحد على نص. كم تشوفوا نصف على choisissons والنصف الآخر على récolte، وتولي المجموع نقطة. فوتو للسؤال الخامس. écrit au féminin un ancien tableau. alors féminin هنا المؤنث. un ancien tableau un masculin féminin.
une sculpture. الفيمينان تاع ancien. نجو نشوفو هنايا واش راهم دايرين. Une ancienne. Alors pour ajouter le E, je dois d'abord doubler le N. Sculpture. Une ancienne. Avec deux N, E. وهذا على نقطة كاملة. والأخير هنا يهضر لي على complète par son. Adjectif possessif. تاع mon stylo, ton stylo, son stylo par exemple. Ou son. Avec S-O-N. هذو شتاهم سموهم les homophones قلت لكم grammaticaux. شتاهم les homophones grammaticaux. Ce sont des mots qui ont la même prononciation. كي نسمع son نعاود نسمع son يعني ما تختلفش son. Mais l'orthographe الكتابة مختلفة se diffère et le sens المعنى نتاعهم. هذا قلنا adjectif possessif وهذا le verbe être avec le pronom personnel il avec S. Il avec S retourner très heureux. En bas sac et lourd هي دائما تجي ils sont retournés très heureux son sac est lourd بصح وين هي الصون اللي تجي نشوفوا في التصحيح. alors il avec S sont خاطر قلنا le verbe être au présent retourner très heureux son sac est lourd. هنا علاه قلت لكم le verbe être au présent سكت لانها هنا الباسي كومبوزي محذوف يعني ما نهضرش هنا وكأنه لوكسيليير اتر. صحيح هنا نهضر وكأنه لو فيرب اتر خلاص لأن التلاميذ ما درنا لهمش لو باسي كومبوزي. وهنا عندي سون ساك اي لوغ سون هنايا سي لادجيكتيف بوسيسيف. نجو لا برودكسيون اكريت واللي متخوفين منها بزاف الاولياء والتلاميذ وقالوا لي بزاف ديرنا عليها اليوم ان شاء الله رايحين نشوفوها. لا برودكسيون اكريت تجي كالتالي عندي ton école prévoit une visite au musée de l'armée. هنا لا فيزيت راحه au musée de l'armée راهم مطالبين منا محددين لينا وين رايحين لو musée واش هو. avec tes camarades de classe proposer un programme de la visite. مو le programme دائما la production écrite تاع la première séquence projet 2 تكون على البروغرام برنامج الزيارة. هنا واش راه عندي le musée de l'armée. عندي لا فيزيت واش تاهي وين صايي لا دات تاريخ لو ليو لا فيل وين هنايا ريغاردي راهم هنا يكونوا اذكياء ها هي لا فيل شوفي راها مكتوبه الجي musée دو باردو هنايا تاع لاغمي الجي يعني التلميذ يكون دقيق. لور دو ديبار هنايا ماهمش عاطينا يعني مش شارطين علينا ساعه يعني نجمو نديروها ليبر كيما درنا لور ما يهمش. ديبار هو الاقلاع يعني ساعه الاقلاع وين تقلعوا. لو موين دو ترونسبور اوتيليزي وسيله النقل المستعمله اون بيس اون فواتور بار تاكسي تراموي دبر راسك. لور دو روتور هنا ديبار الاقلاع الروتور الرجوع ساعه الرجوع. والتالي لو سونتيمون شوفوا كلمه لو سونتيمون مليح واش معناتها لو سونتيمون الشعور يعني كيما هنا كتشوفوا لي سونتيمون سي ان ليو اكسبسيونيل كال بيل فيزيت نو سون تري هورو هادو اسمهم لي سونتيمون يعني المشاعر. هنا نشوفوا قبل كيفاش التصحيح هنا راه ليبر دوك نشوفوا التصحيح واش راه يطلب باش يحفظ التلميذ يعرف كيفاش يكتب. برودكسيون اكريت لا فيزيت هنا يليق يكتب دو musée de l'armée علاه خاطر عطاوها لنا في السوجي عليها نصف تشوفوا. لا دات ليبر هنا لا دات المهم يكتب تاريخ يعني يكون فيه النهار والشهر على نصف. لو ليو ولا لا فيل هنا الجي راهم طالبين منا احنا عطاوه لينا يعني ما نديروش اي مكان اخر. لور دو ديبار يعني ساعه الاقلاع ليبر ندير 8h du matin ولا 8h30 ولا كيما درت. لو موين دو ترونسبور اوتيليزي لو موين يعني الوسيله هنا يليق يذكر ان موين بوس فواتور تران تاكسي تراموي دبر راسك كيما تران كيما دار صايي ولا ابيي كان قريب كيما دار عليها نص المهم يذكر لو موين. وعندنا لور دو روتور ثاني ليبر صافي شتي تكون منطقيه يعني لور دو ديبار تبان باللي تكون باكرا على لور دو روتور يعني يمشوا قبل ما يرجعوا هذه باينه باش التلميذ موش يحط اي ساعه وخلاص.
شوفوا لي سونتيمون واش راهم دايرين. هنا كنت تشوفوا هاد التوظيفات كل على نصف نصف نصف، من بعد نحسب لكم المجموع. لي سونتيمون عندي heureux, joyeux, content, ça y est. Nous sommes heureux, nous sommes joyeux, nous sommes contents avec S. Ou là, je suis heureux, je suis joyeux, je suis content. Ou là, quelle belle visite, quelle belle journée. C'est un lieu exceptionnel. Ça y est. Alors, نجو نحسبوا هذه بريزونطاسيون اي بيرفكسيونمون. هذه اللي دائما نقولها للتلاميذ نحثهم عليها. حنا في التصحيح دائما يزيدونا من النصف حتى النقطه. على واش؟ على لا بريزونطاسيون تاع الورقه، كيفاش الورقه اللي ما كاش الاخطاء، الكتابه زينه، كل شيء مليح، يتزاد له هذا، يتزاد له في وين نزيدوه في لا برودكسيون اكريت. نجو نحسبوا المجاميع. عندنا نصف نصف نقطه، 2 3 ونص، والنص هذا تاع البيرفكسيونمون، يعني اللي يكون كل شيء مليح ورقته مقبوله نعطوه النصف هذا. ميكونش داير الاخطاء. هذاك علاه دائما التلاميذ نقول لهم يستعملوا الوسخ، لان الوسخ كل الاخطاء والتخمام تاعنا نديروه فيه وفي البروبر نكتب. صايي هذه هي معنى هذه المعلومات تعمر في هاد لا برودكسيون اكريت. صايي الوغ قلنا لا فيزيت. دوك نبدا نعمر لكم ونوريكم التعمار النهائي. وهذه هي لا برودكسيون اكريت. عندنا لو بروغرام دو لا فيزيت. شوفوا عندنا لا فيزيت دو موزي دو لارمي، اللي يكتبها لي باسكو علاه وين موزي دو لارمي. لا دات هنا نيمبورت كال دات راه ليبر، نيمبورت كيل دات راه مقبوله. هنا سامدي 12 افريل. على خير سامدي باسكو سي ان ويكاند، يكونوا التلاميذ ما يقروش، يكون يدوهم في هذاك على درت سامدي. ممكن يكون يوم اخر ما فيش مشكل. لو ليو ولا لا فيل وين راحوا يليق يكتب الجي. علاه؟ باسكو ها دايرين الجي داك وين كاين المتحف تاع لاغمي. لور دو ديبار درت 9h à 9h. ممكن يديروا 8h30 كيما لو تكست هنا راه دايرين 8h30. ممكن يديروا 8h، يعني هنا راه ليبر التلميذ اللي كتبه مقبول. لو موين دو ترونسبور هنا على خيرت اون بوس، خاش دايرين كاماراد دو كلاس، يعني كاع لي كاماراد دو كلاس ولا يمشيو اون بوس. اللي دار اون فواتور ولا باغ تاكسي ولا باغ كيلكو كاماراد مقبوله. حنا بانت لي اون بوس هي الاقرب. وعندنا لور دو روتور ا 17h يعني 5 تاع العشيه. لو سونتيمون خيرت كال بال فيزيت، هنا راه ليبر، سوا يدير نو سوم تري هورو. كال بال فيزيت هنايا ها هي هنا باش يستفيد شويه من النص، يعني يديها هو يديها منا باغ اكزومبل ولا سي ان ليو اكسبسيونيل. هادو كاع مقبولين. صايي هذه كاع هذا فيما يخص كي نجمعوا النقاط نلقوهم 20 على 20. وعندي لكم هذه الورقه هذه تهضر لي على لو بروغرام دو لا فيزيت. هنا راه بروغرام فيرج خاوي وفيه هنا امثله. نهضر لكم على الفيرج يعني عليه يركب التلميذ الا طلبوا منه. او موزي دي ونخبروا واش تاهو لو موزي كيسموه دي بوزار. دوك نشوفوا بروغرام، نشوفوا لا دات. اريفي الوصول الساعه. موين دو ترونسبور اون بوس ولا فواتور تاكسي. l'heure الزاوجة الساعة الثانية. visiter le musée pour voir les tableaux les animaux à l'aide du guide. هذه هنايا نكتبوا الساعة الثانية اوتوماتيكمون. هنا يكونوا عاطيننا في هذا النوع، يكونوا عاطيننا هذا التعمار، هذه البلايص الخاوية يكونوا معطينا غير نعمروا فيها. الوغ هنا ملي تلقوا اور هنا واش نديروا؟ التلميذ يكون ذكي. الساعة كاع الأولى يديرها هي هنا، اللي من بعدها يديرها هنا، اللي من بعدها هنا، واللي من بعد يعني ما فيش مشكل. صاي ومن بعد لوغ الثالثه دايرين ديجوني. كي يقولك ديجوني يعني الفطور تاعهم يتغدوا. سي سي ال توجور المكان اللي ندير فيه. وعندي هنا لوغ روتور ا لا ميزون ثاني الساعه التاليه. ها هما هنايا امثله راح نخليه لكم في صندوق الوصف. هنا راه شحال من ميوزي وكاع متبعين لو بروغرام انطلاقا من هذا البروغرام الفيرج الخاوي، يعني التلميذ يطبق عليه. هذا كل شيء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.